لك حل عني اياها، من وين جيتني؟ طيب من وين اشتريتها؟ في هنيك بنت عم تبيع، روح انت اشتري. okay okay، bye bye. bye bye. عمو شو غليظ. عمو انا حامل له كمين ورا هداك البيت لحتخبى، بس هو اجى لعندك انا بجي عليه وبكمشه. بدك تعطيني رز البنات او لا؟ لا ما رح اعطي. طيب واذا قلت لك هذا العنكبوت بده ينحط على راسك، بدك تعطيني او لا؟ لا لا خلص بعطيك بعطيك، بس بعدوا عني. يلا بسرعة. okay. يا تعالوا تعالوا، مين بده اشتري عندي غزة بنات؟ يا تعالوا مين بده اشتري من عندي؟ يا تعالوا تعالوا، مين بده اشتري عندي غزة بنات؟ عندي كل الالوان بدكم اياها. يا تعالوا تعالوا، مين بده اشتري عندي غزة بنات؟ wow wow يا حلو، wow wow كثير سريع، انا سوبرمان. يا تعالوا تعالوا، عندي كل الالوان اللي بدكم اياها. يا تعالوا. wow كثير حلو. wow غزل البنات، خليني اروح اشتري. yeah تعالوا مين بده يشتري عندي غزل بنات. مرحبا. اهلا وسهلا، شو حابب تشتري؟ اعطيني من هذا الازرق. okay. رح طعميك اطيب غزل بنات. والله باينتك فنانة. والله جعبان يساوي إلي كمان وحدة. تفضل. شكرا. عفوا. قد ايه سعرها؟ هاي سعرها 2 يورو. okay تفضلي. شكرا. عفوا. bye bye. bye bye. غزل البنات. جاني أول بون، رح يصير معي كثير مصاري. طيبة. زين عم ياكل غزل البنات. مرحبا زين، طعميني طعميني. لك حل عني يا، من وين جيتني؟ طيب من وين اشتريتها؟ في هنيك بنت عم تبيع، روح انت اشتري. okay okay، bye bye. bye bye. عم شو غليظ، عم شو بخيل. تعالوا مين بده يشتري من عندي؟ يا تعالوا تعالوا، عندي كل الالوان اللي بدكم اياها. يا تعالوا تعالوا. وين عم تبيع غزل البنات؟ تعالوا تعالوا، مين بده يشتري؟ ليكا لقيتها، خليني اروح اشتري من عندها. yes. تعالوا تعالوا. مرحبا يا حلوة. اهلين، شو حابب تشتري من عندي؟ اعطيني من هذا اللون الاحمر لو سمحتي. okay. قديش بدها وقت؟ دقيقة واحدة ونساوي لك اياها، بس لا يسخن السكر. رح ساوي لك اطيب غزل البنات. هي. والله جعبالي ساوي كمان وحدة الي، لانه هاي طعمة فريز. تفضل. شكرا. عفوا. قديش سعرها؟ سعرها 5 يورو. okay تفضلي، هي حقها. شكرا. عفوا. bye bye. bye bye. هي رح يصير معي كثير مصاري ورح اشتري بوكاتي. وعت، خليني اروح اخذ وحدة ثانية. مرحبا، ليكي شو صار فيها؟ وعت. مو مشكلة مو مشكلة، هاتا هاي رح نكبها بالزبالة ورح ساوي لك وحدة ثانية هدية مني. شكرا. تفضل هاي وحدة بدالة. شكرا. عفوا. bye bye. bye bye. كثير طيبة. حرام الولد، عطيته وحدة انه وعيت منه. هاي اطيب غزل البنات باكلها بحياتي. والله هي البنت فنانة. يا تعالوا تعالوا. تعالوا مين بده يشتري، عندي غزة بنات، عندي كل الألوان اللي بدكم إياها. يا تعالوا تعالوا مين بده يشتري، عندي غزة البنات. يا تعالوا مين بده يشتري من عندي. واو ماكينة غزل البنات، خليني اروح اشتري. مرحبا. أهلين سبايدر مان، شو حابة تشتري لون؟ أنا بدي اشتري اللون الأصفر. okay. رح ساوي لك أطيب غزل البنات. بدي أحسن غزل بنات. والله شكلها كثير طيبة، لونها أصفر. واو. تفضل هاي غزل البنات. شكرا. عفوا. تفضلي. شكرا. عفوا. bye bye. bye bye. wow شفتوا شلون طار؟ بيطير كمان. يا تعالوا تعالوا، ما في زباين كتير اليوم، خليني اساوي وحدة الي. شو بدك يا غزل لون؟ شو بدك؟ انا بحب كتير اللون ال pink، خليني اساوي بلون ال pink. يلا خليني اشعلها. من كتر ما بحب غزل البنات انا اسمي غزل. yummy yummy. خلص خليني اكلها. كتير طيب. تعالوا تعالوا مين بده يشتري، عندي غزل بنات. يا تعالوا مين بده يشتري من عندي. غزل البنات. تعالوا تعالوا مين بده يشتري. مرحبا، اعطيني غزل البنات. اهلين هاي، شو اللون شو اللون؟ بدي من هون. okay. يلا بسرعة لو سمحتي. يلا حساوي لك اياها. تفضل. bye bye. تا تا تا. شوفي. اعطيني مصاري. انا ما معي مصاري. ما معك مصاري؟ هات غزل البنات. ما في غزل البنات. ما معي مصاري. تعال لهون، هات حقك. تعال لهون، هات مصاري. هات مصاري. تعال لهون. هالك سرق البيت، خليني اروح اكمشه. هات مصاري. تعال لهون. stop، واقف عندك. هالك الحرامي، مد ايديك اشوف. يا بنت خدي الغزل البنات تبعك. هاتا. مد ايدك. عمو انا حاخده على السجن. okay شكرا كثير عمو الشرطي. عفوا. bye bye. bye bye عمو الشرطي. يلا امشي قدامي. بيستاهل. واقف هون. طالعوني ما بعيدة. طالعوني انا كثير بحب غزل البنات. طالعوني. تعالوا تعالوا مين بده يشتري، عندي غزل البنات. يا تعالوا مين بده يشتري من عندي. يا تعالوا تعالوا مين بده يشتري غزل البنات. يا تعالوا مين بده يشتري من عندي. تعالوا تعالوا مين بده يشتري، عندي غزل. اهلين يا باسل، شو حابب تشتري؟ اللون الزهري. okay. يا هلا بخلص. تفضل يا ديناصور. شكرا يا ديناصور. bye bye. كثير طيبة. عم تضحك. تفضل. شكرا. عفوا. قد ايش سعرها؟ 2 يورو. 2 يورو. تفضل. شكرا. عفوا. تفضلي. هي رح يصير معي كثير مصاري ورح اشتري بوكاتي. أنا بدي لا. عم استنى تسخن. حطي حامي. يلا يلا أبي أبي عم تطلع. يامي يامي يامي، ماكينة غزل البنات، أنا كثير بحب الغزل. أهلا وسهلا، شو حابب؟ أهلا وسهلا، شو حابب؟ أي لون حابب تشتري؟ يا تعالوا تعالوا مين بقى؟ يا تعالوا تعالوا مين بده يشتري؟ عندي غزل البنات. ما بقنه. يلا كملي. جاهز؟ أكيد. تيمو. الحمد لله. ما سألوا لسه. جاهز؟ يلا. أميرة البيت. مرحبا. بفرجيكم فستاني. يلا ورجينا فستانك. والله ما أحلاه. أنا اليوم عندي 3 أدوار. جاهزة؟ بدك أنت شو اسمك؟ أنت اسمك غزل وبدك تلاقي okay. اليوم بدي أعمل دور العادي، دور إلسا ودور أنا. دور أنا؟ 3 أدوار. هاي الماكينة هديناها لغزل. أنا عندي 4 أدوار. هاي الماكينة إلي. هي إلي. أنا اليوم رح بيع غزل بنات. بتعرفي تساوي غزل البنات؟ فرجيكم ورجينا يلا شلون؟ والله بس بدك تقربيها. بس هلا بالفيديو ببين معك. هلا بنشوفها بالفيديو إذا عرفت تساوي ولا بدنا نساعدها. وصلوا الفيديو 900,000 like كرمال غزل. إن شاء الله. ليش 900؟ لا مليون ونص. مو كرمالي. كرمال مين؟ كرمال كرمال ألعابي. أنا كرمال ألعابي وكرمال ماكينة غزل بناتي.